Flowers I'm back. So في هذا الفيديو، كيف ما شفتوا في العنوان، غادي نبارطاجي معكم النهار ديال العيد والليلة ديال العيد كيف ما بارطاجيتهم معكم في العام اللي فات. بالنسبة لل vlog ديال العيد 2022، غادي نخلي لكم le lien في ال description الا كنتو باغيين تفرجوا فيه. وصافي، donc كيف ما كتشوفوا لقيتوني لابسه، غادي نخرج باش نمشي نشري لي حوايج ديال العيد. ما شريتش حوايج ديال العيد، انا عاد غنشريهم حتى للدقيقه 90، ولكن ماشي مشكل. donc بالنسبة للجلابه اللي غادي نلبس déjà واجده، اللي غنلبس في الصباح ديال العيد، ولكن الحوايج اللي غنلبس العشية ديال العيد هما اللي باقي ما خديتش. donc غادي نمشي ناخذهم وغناخذ داكشي اللي خاصني، وغنقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بصحة وباش ما كتمناو يا ربي، وان شاء الله تعيدوا وتعاودوا. وصافي، donc هادشي اللي كاين، بلا ما نطول عليكم في الهضرة بزاف، غادي نمشي باش ناخذ داكشي اللي خاصني، حيت اصلا الوقت ما كاينش وغادي نلقى الدنيا عامره. donc غادي نوض دغيا نمشي نشوف شي حاجة ناخذها. of course غنبارطاجي معكم كلشي. I know that you think it's so important to convince everyone else that you're not boring, but it's making me feel like my skin is crawling. I keep pouring out my empathy to someone I don't even see. I'd rather cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more. But you're not worth the time. You never put me up front 'cause it's yours. So guys، I'm back. اول حاجة درتها فاش دخلت للدار هي دخلت ندوش، حيت صراحة ما بقاش الوقت، مشى الحال. داكشي علاش قلت نحيد هي الدوش هو الاول عاد نجي باش نهضر معكم. دابا جيت باش نبارطاجي معكم داكشي اللي خديت. donc اول حاجة غنبارطاجي معكم هي شنو خديت من مروه. الصراحة انا الحوايج ديال مروه كيعجبوني والاثمنه مناسبين بزاف، داكشي علاش كنمشي لتماك بزاف، ولكن هاد المرة ما عجبتني حتى شي حاجه. déjà وريتكم في الفيديو، صراحة الكساوي كنحس بهم قدامي، ما لقيتش شي حاجة اللي جديده، الكساوي غير ديال داك العام. حاجة وحده اللي عجبتني هي دابا اللي غنوريكم، هي اللي خديت. donc خديت كسوه، اول مرة نزعم على هاد اللون، صراحة هي كتجي زوينة في اللبسه. غدا ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش كتجي. خديت sac في البيض، كيف ما شفتوا الكسوة في ال rose وال rose مغلوق، donc قلت غندير معاه sac في البيض. انا ما عنديش sac في البيض، فخديت هاد ال sac هذا. الصراحة ماشي مع ال sac اللي كنت باغا، كنت باغا هاد الشكل هذا، غادي نخليه لكم هنا. فاش مشيت لقيت الابيض هو اللي سالا، كاينين كاع الالوان، حيت انا عندي الزهر بزاف، الابيض هو اللي سالا. donc انا كنت باغا الابيض، يعني اي لون ما يجينيش مع هاد الكسوة هادي من غير الابيض اولا الكحل. الكحل عندي بزاف، قلت غادي ناخذ شي لون اخر. هذا هو ال sac اللي خديت، صراحة زوين par rapport الثمن ديالو، راه زوين بزاف. وصافي، donc هادشي اللي خديت في الحوايج. les sandales صراحة ما بقاش لي الوقت باش نمشي ناخذهم، هادو هما les sandales اللي باغا، راهم tendance بزاف دابا، كلشي ولا كيلبسهم، قلت ماشي مشكل حتى مور العيد وناخذهم. ودابا غادي نبارطاجي معكم شنو خديت من عند مول المكياج. خديت هادي ديال ال blush، صراحة زوينة بزاف، هانتوما شوفوا. هادي خديتها ب 13 درهم، باش الا كنتو باغيين تعرفوا الاثمنه، هادي خديتها ب 13 درهم. وبالنسبة لهادي قال لي 20 درهم وتشاطرت معاه وخلاها لي ب 15 درهم. هادي زوينة بزاف، يعني ثمنها ناقص بزاف، ماشي بحال هادي، هادي بوحدها ب 13 درهم، هادي كلها ب 15 درهم، فيها هادو كاملين كيف ما كتشوفوا. ثالث حاجة خديت من عند المكياج هي ال beauty blender، حيت ديالي ما عرفتش مشات، هادي خديتها ب 5 دراهم. واخر حاجة خديت هاد les masques هادو باش ندير شي واحد فيهم دابا. donc خديت ديال ال fraise وديال ال vitamine C، صراحة هادو اللي كانوا عنده. هادو خديت هادي ب 5 دراهم وهادي ب 5 دراهم، هاد les masques هادو ب 5 دراهم، بصراحة مزيانين، الثمن ديالهم زوين. ودابا غادي نتهلاو في راسنا من مور ما نبارطاجيش معكم داكشي اللي خديت. اول حاجة غنبدا بها هي شعري، كما كتشوفوا بدا كينشف، ما بغيتش نصاوبو، ما بغيتش نحرقو، قلت غادي هاد المرة غادي ندير له غير شي حاجة اللي naturelle، يعني بلا ما نحرقو ما حتى حاجة. بديت بها هي الزيت ديال الشعر. so guys، درت لشعري بحال هكا باش يخرج لي bouclé غدا ان شاء الله. غدا ان شاء الله غادي نوريكم النتيجة. ودابا غادي نتهلاو في وجهنا واحد شوية، غادي ندير هاد الماسك هذا ديال ال fraise. خليت الماسك تقريبا 15 دقيقة، دابا غادي نحيدو. دابا غادي ندير masque ل my lips. ودابا غادي ندير ال crème hydratante باش غدا وجهنا يكون واجد للمكياج ويطلع المكياج زوين. وغادي نhydrater حتى يديا. بالنسبة لضفاري الصراحة عييت، ما غاديش نصبغهم دابا، نقدر نصبغهم حتى الغدا، نقدر ما نصبغهمش حيت انا صراحة ما عنديش مع الصباغه بزاف. donc الا كانت عندي كاع نشوف غدا غادي نصبغهم، ما كانش donc ما كاينش. وصافي كان هذا هو skin care ديالي. صراحة عييت بزاف، غادي نمشي نعس ونتلاقى معكم غدا ان شاء الله. وتكريم ورحمة ورضوان منه سبحانه يتجلى فيها على عباده برحماته الواسعة. I'm back guys، ندوش على حالتي حيت كنت برا كندير ميك اب. وصلت l'étape ديال ال concealer، درت crème hydratante ومن وراها درت l'écran، درت ال fond de teint ديال Fit Me باش ما تدوش عليا. دابا غنمسحو ويولي زوين، وكنهضر معكم شوية حيت كاينه عائلة والهضره وداكشي. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after. Guys كملت، غادي نمشيو لدار جداتي، غادي نتغداو تماك ومن موراها غادي نخرجوا. ما عرفتش الصراحة شحال كيجاني هكا، انا normalement ديما كندير هاد اللعيبة وكيصدقوا ليا les boucles زوينين بزاف. Déjà راكم كتشوفوهم في les vidéos، ديما كنبارطاجيهم معكم، ولكن حيت العيد ما صدقوش ليا مزيان of course. Message forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be, and you know. Boy, now you make me float. Boy, really keep me high. Ooh, I feel like I'm on dope. 'Cause you set me on, you set me on a regular. Boy, these guys wrong. Boy, drifting me deeper. Baby, now hold me close, close. Let's take this.